كافي بقى، حاجة تصرخي حاجة، يعني مشان حضرتك تجيبي ابنك رح تفضحيني معك؟ وما لحقت أعرف إذا حكى شيء لجنان خانم بالأوتيل. شكرا يا خانم. لهلا لساتك حاقدة علي؟ اي حاقدة عليكم كلكم. يلا على بعد كل شيء صار ما رح تعملها شريكتك، ما هيك شاكر؟ بتحس وكأنه جاي وما في براسها غير فكرة تسكير حسابات الماضي. اتركي اللي اجيتي مشانه. لك انت شو عملت؟ شاهيناز؟ شو عملت؟ عم تدوري على هي بديعة؟ يا ريت لو فيني اقدر رجع الوقت. بعتقد صار الوقت تعترف بكل شيء شاكر.